tunisien a décidé en 2011, par une révolution que le monde entier a admirée, d'instaurer un régime démocratique. L'Union européenne l'a soutenu dans ce choix. 10 ans après, les promesses de la révolution n'ont hélas pas été tenues. La situation économique et sociale de la Tunisie s'est fortement dégradée et d'énormes manifestations ont dénoncé une corruption endémique. Je comprends que face à ce chaos, le président Sayed ait décidé de réagir. Élu avec plus de 72% des voix, il dispose de la légitimité démocratique pour le faire. Vu d'Europe, les moyens qu'il a employés sont certes surprenants. Prise des pleins pouvoirs le 25 juillet, suspension de la Constitution le 22 septembre. Mais je veux croire que l'objectif du président Sayed est, comme il le dit, d'instaurer le plus vite possible une démocratie débarrassée de la corruption. Et je ne doute pas qu'un agenda politique véritablement démocratique sera dévoilé prochainement avec l'annonce de l'élaboration d'une nouvelle constitution, puis l'organisation d'élections. Confiant dans les capacités du peuple tunisien à prendre en main son destin et respectueux de sa souveraineté, je lui souhaite bonne chance et l'assure de mon amitié et de mon soutien. ينتشر الفساد ويتحول إلى دولة داخل الدولة، يهرب المستثمرون بجلودهم من البيروقراطية وحكم اللوبيات، يخفض ترقيم تونس السيادي 9 مرات خلال 10 سنوات، ويفقد الدينار أكثر من 30% من قيمته السوقية، تضرب الصناعة الوطنية لصالح المنتجات التركية، لكن الأدهى والأمر أن يشمت فينا رموز منظومة الإخوان ويبشرون بالإفلاس والجوع ويربطون مشاكل تونس بشهرين فقط من حكم قيس سعيد، والذي قرر خلالها تعطيل الديمقراطية المتعفنة الذي يتحالف فيها رشد الغنوشي مع نبيل القروي، عمل لرئيس حكومة تسبب في مقتل أكثر من 20,000 تونسي، وتجميد لبرلمان كان مسرحا لبيع ما تبقى من البلاد علنا لما فيه مستقبل التونسيين وتشريعاتهم وقوانينهم لعماد دغيج ورشد الخياري وسطيش. تسييدا لفكرة الوطنية في فقه الإخوان، لم يتحرج رشد الغنوشي وحلفائه من طرق أبواب السفارات وشن الحملات الإعلامية الموجهة والممولة والاستعانة بشركة الضغط لمحاولة قلب الموازين والعودة إلى نعيم السلطة باسم الديمقراطية. تحول سيادة تونس ومستقبل شعبها إلى سلعة يتم تداولها خلف البحار. جلسة في الكونغرس الأمريكي تطالب باستخدام سياسة العصا والجزرة مع سعيد واشتراط تقديم أي مساعدات اقتصادية ومالية بمدى طاعة سعيد للإملاءات الأمريكية. يهدد باستخدام العصا وفرض العقوبات في حال فكر تونس بتغيير الوجهة نحو الشرق. يتلوه بيان لبرلمان الاتحاد الأوروبي كان أقل حدة، رحب فيها بتشكيل حكومة نجلة بودن وطالب بوضع جدول زمني للإجراءات الاستثنائية وعقد حوار وطني. اعترف بالانقسام السياسي وفشل النظام لأقر دستور 2014 الذي سنه الإخوان واللي وصلنا للهاوية، وطالب بإصلاحه واحترام الحريات الأساسية وحقوق الإنسان. التدخل الأجنبي في الشؤون الداخلية والذي شرعنه حلفاء الغنوشي بل وتفاخروا به من شاشات فرانس 24 أصبح حقيقة. ينطلق موسم الحج الدبلوماسي إلى قرطاج، زيارة جس نبض لوزير الخارجية الألماني والتي تعتبر الدولة القوية والمؤثرة في الاتحاد الأوروبي لأخذ الالتزامات وتقديم أول جزرة لحكومة نجلة بودن والتلويح بالعصا من بعيد. تتزامن مع زيارة لنائب وزير الخارجية الأمريكي ويندي تشيرمان، والتي من المقرر أن تلتقي فيها برئيس الجمهورية قيس سعيد ووزير الخارجية عثمان الجرندي إضافة إلى عدد من المسؤولين. يمكن قراءة الزيارات الدبلوماسية لكبار المسؤولين الغربيين لتونس بعيدا عن تصريحات قيس سعيد، واللي قال فيها أن هناك تحركات بعض التونسيين في الخارج لتشويه سمعة تونس ونقل صورة خاطئة عما حدث ليلة 25 جويلية، إشارة إلى دعوات حلفاء الغنوشي. الزيارة ممكن أن تتنازل في إطار جس النبض والتبين من حقيقة الأمور والأوضاع على أرض الواقع ونقل صورة حقيقية إلى صناع القرار، بل اتخاذ موقف نهائي من مسار 25/7 ومحاولات سعيد لتنقيط الحياة السياسية، وربما تكون فاتحة لطي صفحة الإخوان. قد شارك استراتيجية طويلة الأمد مع النظام الجديد وربما تكون منعرج لسيناريو آخر. فتونس رغم الوضعية الاقتصادية الحرجة اللي تعيش منها فإنه موقعها الاستراتيجي يجعلها مهمة جدا. كثير من الدول المؤثرة والقوية على رأسهم الصين وروسيا قد يدفعون الكثير سياسيا واقتصاديا وماليا لضمان التواجد في موقع بين أوروبا وأفريقيا.
وما تم الإشارة إليه بوضوح خلال جلسة الكونغرس، والذي نبه من محاولات الصين للتواجد وبقوة في تونس، وأشاروا بالتحديد إلى اللقاء اللي جمع رئيس الجمهورية بمدير شركة هواوي الصينية في شمال أفريقيا. أخبار، سياسة، تقنية، محتوى مختلف بنظرة شبابية تونسية. عالم أميرة. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد.